السلام عليكم. اليوم جينا نهضروا ندير بكم دويره في بيبينيير جيهان. بيبينيير جيهان اللي تأسست في 1999. دونك هاد لا بيبينيير مكونه فيها تقريبا 1 هكتار ديال كلها فيها الاشجار اللي المثمره، فيها الاشجار ديال الديكور، فيها كل الانواع اللي غتحتاجوه باش تصيب جرتك يدو. دونك اليوم جينا مثلا هذا الكازان اللي كيتباع رولو اللي كتقدر تحطو في الجرده ديريكتومون من بعد ما صيبتي ليه البلاصه اللي غادي تحطو فيها يدو. دونك هذه بيبينيير جيهان كدير لا برودكسيون ديال هاد الكازان، ومن بعد كنقطعوه بلا ماشين وكيمشي على حساب الميتراج يدو اللي بغى شي حاجه كيجي يديها. دونك عندنا جميع انواع الاشجار لو فيكوس، كاين هذا لو بوغانفيلي، البلومباغو، لي زاربوست اللي كيداروا كوم دي هي حائط. كاين هاد انواع ديال الاشجار اللي كتعطي هاد لا فلور كتبقى العام كامل وهي فيها منوره. كاين لي زاربوست اروماتيك بحال الغوماران روسمارينيس. دونك هاد لو غوماران راه كلشي كيعرفو تو. اذا اوسي بيبينيير جيهان كتكلف مثلا تشد لك الشجره وتقطعها لك اون بول بور فالوريزي لونطري ديال شي فيلا باش تبان تو. في هاد بيبينيير جيهان اوسي عندنا لي بالمي، عندنا كلشي لي طاي ديال لي بالمي، كاين جميع انواع ديال لي بالمي. كاين لي واشينغتونيا، لو فينيكس كاناريان سيس، لو فينيكس روبيليني اي تو. كاين الاشجار مثل الجاكاروندا هذه اللي كتعطي اون تري بيل فلور في ليفر، كديرها موف اي تو. دونك فوالا مانون اون فا رونطري، سا سي ليكستيريور دو لا بيبينيير. دابا غادي ندخلو لا بيبينيير، غندير بكم دويره. فوالا هذا الحبق اللي عزيز على كلشي الناس حيت كيجري على لي موستيك، ريحته زوينه. كنقدروا هذا فيه واحد من النوع بحال دابا مثلا هذا لي كوميستيبل، كناكلوا الوريقات ديالو ديرهم على طوماط سوريز تو، كيجي مانيفيك. بحال دابا هاد لي فيفاس مثل غازانيا، الجيرانيوم، لا بيرفونش، لي زويي داند، الغنباز بكل انواعه. دونك الكوليريوس ها هي اللي كيعيطوا لها العيالات المنفره بكلشي انواعها تو. دونك عندنا ايضا الاشجار المثمره مثل الباباي. هاد الباباي شجره كتجي من لافريك، معروف الباباي. وسي كاين البنان، لو باناني لا غراند بنان. اي فوالا. وهذا ديكور في لا بيبينيير درناه، حضرت لواحد المعرض في ساراغوسا وعجبني ونقلت الموديل وحطيته هنايا. دونك سي ان فو بوي، كان بحال الباسان كنديروا فيه الماء، كنعمروه بالماء وكنخدموا به الا ما بغيناش نخدموا البيريتو. دونك بيبينيير جيهان عندنا مثلا هادو لي سيكاس، هادو كبارين تيجيو تحطو قلب الدار ولا في شي بالاس ولا شي حاجه. ريغاردي هاد السيكاس يلا خرجت وريدات، خرجت مسكينه دي جون فوي. دونك عندنا هذا ستان بالمي سي صافي البوتيا كلشي كيعرفها، كتجي من لافريك. دونك بيبينيير جيهان انا فيه هاد لا فورم ديال السيبري باش نديرو باب، يعني جوست بور شونجي ان بتي بو باش ما يبقاش يبان لينا غير الفيلي تو. دونك درنا هذا الديكور. وهنايا عندنا لي زاربر خويتي، عندنا الليمون يعني بلاسيانا، عندنا لي زانون، عندنا المانداريني، عندنا لو نافيل، عندنا لو سيترونيي، كلهم ils sont en pleine floraison دابا. كاين لافوكا، بي كاين بوعويد، التفاح، العنب، الكاكي، المانغ، كاين ليمون ها هويا.
هذا الماندارين ها هو كله اون بلان فلور، يعني هاد الوريدات من بعد غادي دار لا بولينيزاسيون غادي يعطيونا الويمنات و سا سون بون، ما عرفتي على ريحه غزاله. دونك هذه عطاتنا ديجا دارت الفلوغازون وعطاتنا الويمنات صغارين، ها هو الماندارين ملي طيب نوري لكم. دونك هذا تفاح، هذا بوعويد، هذه شهديه يلا طيحات السلعه داك الخوي ديالها يتو، هذاك اللي هي تفاح. دونك هذا بوعويد ها هو وال، ها هو شوفوا بوعويد مازال هذا ما حيدناش من الشجره يتو. دونك هذا الكرم كرموس فوالا. دونك هذه لا بارتي اللي فيها لي زافرويتي، عندنا الكروناديي الرمان، كاين الرمان النا صغيور وكيعطينا لي فروي، وكاين هذا. دونك بيبينيير جيهان ما نلقاوش غير لي بلانت اللي كيداروا في الدار وفي الديكور. دونك كاينين حتى لي زافرويتي، هذاك جناح اللي فيه لي زافرويتي، هذا الجناح فيه لي كاكتوس، يعني تو سو كي كاكتوس. هذا هو اللي كيعطي لو فروي دو دراغون، كيكون بزاف في العزي. دونك هاد اللي هو احسن من الهنديه. علاش؟ لان ما كديك المرضى اللي جات الهنديه هذا ما كتدي فيها والو. دونك دابا ولاو كلشي الناس سي لا مود، ولاو كلشي كيغرس هذا الفروي دو دراغون. راه هو كيكون احمر، كتكون هنديه مي كبيره عندها لا فورم كبيره. عندنا دي كاكتوس كوم سا لي زوفورب، عندنا اوسي دي كاكتوس بول اللي كيتقدروا يداروا في لي جاردان، جاردان اكزوتيك مثلا ولا شي جاردان جابوني سي فولي. عندنا اوسي هادي لا بلانت ميراكيلوز، سي سميتها لا لوي فيرا، كلشي كيعرفها كتكال. هذا هما لي كوسان دو لا بيل مير كون ابل لي سيرفيس لي زيكينوكاكتوس، كاين دي فورم كوم سا، كاين دي فورم. كاين هذه هو الكاميروبس. الكاميروبس هو داك الدوم اللي كيكون في الجبال اي تو. وهادو كلهم سو سون دي زاربر بور لو ديكور، كنديروهم في ديبو. مثلا كتكون عندنا شي ستاند باش كاين اكسبوزيو فيه شي معرض ولا شي حاجه، الناس كيبغيو هاد لي بلونط كبارين كيديوهم يصندون لو بو اي تو، يسون بخي وزوينين. وهادي كتعطي لي فوي ديالها كيكونوا كيبريي ويتو لي تري جولي. دونك ها هو لو كروما ديالنا اللي هضرنا عليه، كيعطي رنيمنات زوينين. كتولي عندك في الدار عندك الشجره وفيها رنيمنات هابطين، دونك سي تري ديكوراتيف زوينه بزاف. ايوا هنايا لي بلونط ديال الجرده ولا ديال الجرده، يا اما قلب الدار ولا à l'extérieur. Ça des bougainvillias avec toutes les couleurs, le jaune, le rouge. Ça c'est des سميتو كنديروهم دي بول وكنوجدوهم نحطوهم حتى هما كيجيو ديريكتومون في لو غازون. Ça c'est le papyrus. Le papyrus كنديروه في لي زاكواريوم، في لي ريستورون ديال السوشي اي تو باغ اكزومبل، بزاف تعجبهم الناس هذا. عندنا لو لوريي وغنيه عن التعريف، يعني الدفله كيف كيقولوا الزين في الدفله وحار. هذه الدفله كدير وريدات كونسا، وهذه النا ما كطوالش وكدير بزاف ديال الورد. هذه الدفله اللي كطوال وكدير لي فلوغ دوبل وساسون بون، كتعطي ريحه زوينه. دونك هادو دي بلان. هذه لا روكاريا كيقولوا لها الصابان. دونك فوالا هذا الزيتون، الشجره مذكوره في القران والطيبه اللي كيبغيها كلشي. بيبينيير جيهان كدير الزيتون، وهذا الزيتون اللي عندنا لاغريمون ديالو، يعني سي نو كي حنا اللي كنديروا لا مولتيبليكاسيون ديالو، كنعطيو شجيرات ديال الزيتون اللي كيعطيونا الزيتون ديال بصح، ماشي شي حاجه اخرى. دونك كيجي السيد كيديها هكذا كتزرعيها كتعطيك زويتنات ترانكيل. دونك فوالا صافي البوغانفيلي. هادي اللوايه السوليير اللي كتطلع على الحيط، الا بغيتي تدركي شي حيط ما بغيتيش تشوفيه قدامك كديري اللوايه.
Donc ça c'est les bustus, ce sont des arbustes هادو اللي كنديروهم بغينا نديرو ان مور مثلا à côté de la piscine ولا شي حاجه بحال هكا. Et voilà, هادو ce sont des plantes pour le jardin, pour l'aménagement des espaces verts. Pépinière جيهان كتخدم بزاف لي مارشي ديتا، كتخدم مع le public et le semi-public, soit l'entretien ou la le privé aussi, comme les hôtels, les palaces et tout. Donc l'entretien, on fait l'aménagement. À part l'aménagement, on peut faire l'entretien qui fait voilà, on a dit comme la pépinière. C'est la serre de production. هنا فين كنديروا لا برودكسيون ديال لي بلانت، كنديروا نصايبوا نقادو التراب، نخليو هنايا لي بلانت حتى كيشدوا عاد نخرجوهم من البيع. فوالا هذه هي الكاليستيموم. هاد الكاليستيموم كيقولوا ليها الشتا ديال الترموس، بحال الشتا ديال الترموس. il fait une très belle fleur ou c'est la fleur c'est le moment de la floraison. Le calystémum c'est un arbre كنديروه يا اما في l'alignement يا اما هكا في لو جاردان. Donc voilà, on a parlé des arbres fruitiers, on a parlé des vivaces et هذا c'est le robillini تاع ياسمين tout. Donc pépinière جيهان ما كديرش غير هادشي، on fait aussi les plantes d'intérieur, les plantes d'intérieur qui sont dans le l'appartement. يعني بزاف الناس كيتشكاو كيقول لك ما يقدروش يديروا لي بلانت، ما كيعرفوش يديروا لهم لونتروتيان اي تو سامبلومون. الا ما عرفتيش دير لونتروتيان ديال اون بلانت، كدير اسيت وتحطها تحت لو بو وتخليها تشرب الماء راسها. الا ما عرفتيش تسقي ça ce sont des crottons. وحنا كنعاونوا الناس كنعطيوهم لي بلانت سويفون لا لوميير اللي عندهم. الا ما كانش عندك لا لوميير في الدار كتاخدي لي بلانت بحال هكا، كتاخدي بحال هادي. الا كانت عندك لا لوميير كثيره، دابا حنا في هاد لاصيغ اللي فيها لي بلانت انتيريور اون سيباري لي بلانت اللي كيبغيو الضو كنحطوهم في الضو، لي بلانت اللي كيبغيو الظلام كنحطوهم في الظلام. ويعني فاش كتدخل في هاد هنايا كتلقى لي بلونط شي هنا شي هنايا، سيتادير على حساب لا لوميير اللي كاينه كنحطوهم هنا. فوالا دونك يا دي شيفليرا، يا دي بوتوس، يا دي فيلو، يا دي كروتون، دي فيكوس، دي dracena bicolore par exemple. Et voilà, il y a aussi des cactus. هادو تيكونوا في لا salle de bain. هاد لي كاكتوس ديال المعكازين، يعني tu arroses pas، كتحطيهم في واحد لو كوان ترانكيل اي تو. Voilà. Donc هاد هي لا fougère. On a aussi des suspendus comme ça, par exemple كتشديو تاع الخير. On a des monstera dans les pots. Donc et on peut faire suivant les besoins de la cliente, on peut faire des compositions si vous voulez, par exemple comme ça dans le pot et tout. Et voilà, je vais vous faire visiter un petit peu sa volière. Ça c'est une par ça c'est une grimpante. هذه ça s'appelle le passiflora. En même temps كدير لك بحال الداليا، كتطلع كتباليسا، و en même temps كتعطيك un fruit qui s'appelle le fruit de passion qu'on peut faire des jus avec. Donc هاد le passiflora من غير النواره ومن غير الظل كتعطيك حتى le fruit qui est comestible. On a aussi des lierres اللي كيعطيو لي فلور بحال هكذا. ça s'appelle Gora. هادي كتعطي سوليير كتعطي هاد لا فلور اورانج، كاين هذا كتعطي لا فلور بيضاء. دونك فوالا ça c'est la rocaria. Donc tout ça c'est le papaye. Et aussi ça c'est sfarjel le comiacé. Voilà donc هادو دي بول que pépinière جيهان، يعني nos ouvriers ils le font boule
comme ça il est prêt si tu il a brité de riyad صيب جرتك et tout. Aussi on a les plantes aromatiques هذه فلفله حاره يعني السودانيه باغ اكزومبل كاين فيها دو كولور كاين هاد اللون كاين هاد لا كولور روج دونك voilà on a des roses avec toutes les couleurs il y a le rouge, le rose, le blanc, l'orange, donc tout ce que vous voulez comme couleur on a. هادو des bougainvilliers on les a guidés sous forme de bonsaï يعني خلينا اليوم يكون هكا كيفيد avec des fleurs rosées اللي كيعجبو هكا. Ça aussi c'est l'olivier, c'est un olivier bonsaï. Ça aussi ce sont des cocos, ça c'est les brachichetons. هذا سميتو le bambou dominant اللي ما كيطلعش بزاف. Ça des bougainvilliers et voilà donc le bougainvillier en pot اللي ما كتكونش عنده جردة كيكون عنده un balcon il veut profiter des fleurs de la nature. Voilà il y en a pour tout le monde اللي يكون عنده جردة ولا ما تكونش عندك جردة ولا يكون عندك un balcon. Donc tout ce que vous voulez tout ce que vous voulez, il y a quelqu'un qui vous guide, qui vous montre ce que vous voulez, vous donne des idées ou qui يوريلكم كلشي. Donc pépinière جيهان là voilà هذه الدويره ندير بكم باش تعرفوا بيبينيير جيهان شنو عندها. دونك اللي ما كيعرفش شنو هو مستنبت، مستنبت هو اللي فيه لي بلونط، يقدر يكون فيه لي بلونط انتيريور لي بلونط اكستيريور et voilà. Donc à part ça on a un bureau de vente. On a des pots, comme soit qui sont importés ou là les plantes locales ou là des pots locales en terre cuite qui sont fabriqués au Maroc et tout. Donc voilà, ça c'est un exemple de jardin japonais. On va essayer de le faire. Et vous êtes toujours à Pépinière Jihan. Voilà. Notre bureau. Et dans le bureau, tu as des caméras que tu اللي تقدر تشوف الناس اللي دخل شكون اللي خرج يعني بلا ما تبقى متبع شي واحد تابعو كتقول ليه شنو بغيتي ولا ما بغيتي. كيمشي كيختار راسو شنو بغا puis après عاد كيجيب داك الطو. دونك ce sont les bambous géants. En haut c'est un bureau là où on travaille et tout. دونك هذه جليسه عندنا جا عندنا شي واحد بغى يشرب معنا شي قهوه يجي مرحبا بيه اللي بغى يشرب قهوه يجي مرحبا بيه. جليسه ونايسي ما نخرجوش من الطبيعه. دونك فوالا الا ما بغيتوش قهوه اجيو تزعلوا. فوالا et vu que les jardins parce qu'on est un peu loin, on est à 25 km d'Agadir de la ville. Donc عندنا درنا un coin ici اللي كيبغي يفطر يبغي يتغدى et tout باش ولا يصلي par exemple. Donc voilà يكون كلشي مرتاح. Et pour la disponibilité des plantes et les prix, vous pouvez contacter vous pouvez directement nous contacter, nous coordonner. Et voilà, et soyez les bienvenus. واللي عجبو الفيديو يدير ليا لايك سميتو ويكومونطي ليا شي كومونطير يكون زوين بحالكم. ميرسي بوكو، باي باي.